أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها. عبد المحسن الأحمد في مطار جيزان، محدثكم المسكين مع الشيخ خالد الغامدي. كانت الرحلة الظهر، وصلنا وقصينا كرتبة صعود الطائرة، دخلنا المصلى في المطار وصلينا، ثم أخذ من كل واحد منا كتاب يقرأه. أي كتاب؟ أعظم كتاب، كتاب الله. جلسنا نقرأ. دخل شاب شعره طويل، ثوبه طويل، حليق، دخل وصلى ركعتين. يا جماعة أنا أراهن إن كان لمس جبينها الأرض والله ما يكاد يسجد، كأنه ساجد على جمر. يسجد يقوم بسرعة ويركع يقوم بسرعة. صلى ركعتين ما أدري كم فرق معه، ثم جلس وإحنا نقرأ. كنت أقرأ في سورة هود فبلغت قول الله سبحانه وتعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية. إلا الشاب يقول إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس. إلا الشاب يتنحى وذلك يوم مشهود. إلا الشاب كأنه مقذوف بقنبلة، قام بسرعة كذا طلع من المسجد. الحق الشيخ خالد الغامدي يا الله يتنفس، فقال خليه يسكت. وقفت القراءة، جلسنا معه نتكلم. قال أنا تعبان ما أدري ايش أحس فيه وانت قوي. ما حد قرأ علي يا جماعة، لكن صدق ربي جل جلاله، صدق ربي سبحانه. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. قال أنا مسحور. سأله الشيخ خالد الغامدي قال له أنت سني؟ قال طيب بس شفنا صلاتك مرة سريع. كان مسحور حتى مصلي بدون وضوء. كنت معاه عشان توضأ. والله يا جماعة يوم جينا عند مغاسل قام صلى بس يديه، أبغاه يتوضأ صلى بس يديه ما عاد تحرك. قلت له قل لا حول ولا قوة إلا بالله. والله يا جماعة ما عبطناها ولا مددناها، قلنا له قل لا حول ولا قوة إلا بالله. قالها قرابة الثلاث أو الأربع مرات يوم تفكر في يديه. توضأ وغسل وصلى ركعتين. ركبنا في الطائرة جنبه، قلنا أقرأ سورة البقرة. والله العظيم ويقرأ ينزف دم من فمه، دم. أعطونا الموظفين الكيس، أمثل الكيس دم، يعني والله لو يطلع منه منك متنا. قال أنا لي 6 شهور ما دخلت الحمام أجلكم الله، من يوم زواجه سحر. يقول أطلع أروح أقعد عيان 3 أيام 4 أيام ما حد يقعدني. يقول أطلع ألقوني هالي عند الزباين أجلكم الله. ونحن نقرأ ودم ينزل. نقول له أنت مضطر قل يا رب، ويقول يا رب يكمل 2 3 4. ما أعظم الله. سورة البقرة قال النبي عليه الصلاة والسلام أخذوها بركة وتركوها حسرة ولا تستطيعها البطلة. يقول والله لو تجيب سحرة في الأرض كلها وواحد قال البقرة والله ما يدخل. إن الشياطين تفر من بيت قرأت فيه سورة البقرة. الشاهد يا جماعة بدأ يقرأ يكمل، ثم استمر يقرأ. يقول أنا من زمان ما ذقت طعم مني أمسك القرآن. وبدأ يقرأ ومتواصل معه بالتلفون، وهو الذي يقرأ. والله يا جماعة هو الذي يقرأ. الله يقول أما يجيب المضطر إذا دعاه. في يوم ما تعلق قلبه بنا ولا بأحد، وتعلق قلبه بالواحد الأحد سبحانه، ومن يتوكل على الله. ما قال بخلي الناس يعينونه، قال فهو
حسبه، يعني أنا بكفيه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. بدأ يقرأ يا جماعة على نفسه، يقول والله إني أعاني معاناة لا يعلمها إلا الله. الجبل لو على لساني والله لأرفع أفهم الآية. يقول كل ما أجيت قلت يا حول ولا قوة إلا بالله، يا حي يا قيوم يا ربي يا واحد يا أحد، والله لا أسأل إلا أنت. بدأ يجاهد نفسه يا جماعة. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. الله يتصل علي قال لي حفظ سورة العنكبوت، وسمع لي سورة العنكبوت من أجمل ما تسمع. وبفضل الله عز وجل هو مؤذن الآن في مسجد في شرق الرياض، تسمع قراءته والله ما تمر. يقول خرج الله مني البلاء كله، وخرج مني أشياء في بطني ما أدري وش. يقول روح مستشفيات سووا لي مناظير، يقولوا أنت فيك نزيف بتموت. يقول نزيف ما حد يعني. يقول والله ما درى عنه ولا شفاء ولا أزيل تماما إلا بإذن الله ثم بكتاب الله سبحانه وتعالى. الآن كم حفظ؟ حفظ القرآن الآن من الفاتحة إلى الناس. يقول يذوق طعم في حياتي ما قد. يقول أحب لحظات إلي يوم أمسك كتاب ربي وما عندي أحد. أحب اللحظات إلي يوم أمسك كتاب ربي وما عندي أحد. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها